صباح الخير عليكم. اليوم كيما راكم تشوفوا راح نديرو انا شي بارمونتي. كاين بزاف اللي ما يعرفوش يديروه، دونك ما يطلبش بوكو دانغريديون، ماشي حاجه كبيره. دونك عندنا فيوند هاشي، عندنا البصل، عندنا الزبده، الفرomage، شويه زيت، شويه فلفل الكحل، شويه قرفه والملح بيان سور. ونبداو في التحضير تاعو. هذا اشي بارمونتي تجي في الكوشان، سي اون بيغي تدخل في الفور وتكون فارسي من الداخل بلا فيوند هاشي. دونك نبداو نديرو فيوند هاشي مع البصل كيما البوراك. نبداو نرحو البصل تاعنا، بسم الله. فوالا دونك الاشواط، فوالا دوكا نبداو نرحوه. هنا رانا رحينا البصل ديالنا، نحطوه في لاكوال نقليوه. فوالا بسم الله. حطينا البصل في المقله ونزيدو له شويه زيت. فوالا كملوا نقلوا هذا البصل. اونتر طون درت الماء في لاكوكوط ديالي باش نربح شويه وقت، والبطاطا ديالي طيب تمتم. كما راكم تشوفوا انا نستعمل لاكوكوط باسكو جي با اسي طون، دونك توجور مغاوله باش نربح الوقت. ونكملوا نقطعوا البطاطا ديالنا لو طون يتقلى البصل باش نقلوا فيها فيوند هاشي. البصل تاعنا وتقلى، نزيدوا له شويه ملح، شويه فلفل الكحل، نزيدوا له شويه قرفه ماشي حاجه كبيره. فوالا شويه ملح، نزيدوا له شويه فلفل الكحل ماشي حاجه ثاني كبيره. انا ما نستعملش بزاف فلفل الكحل باسكو دابا لكم كي تكثروا منه يدير لكم الحراك في الاستوما. ونحطوا فيوند هاشي تاعنا فوقو، نغسلو شويه. نبداو نحطوا ستيك هاشي تاعنا اهو، نديرو فيه شويه ماء باش تقدر تنحل الداخل. نخلوها ونخلوها تكمل طيب. هنا نكملوا نحطوا البطاطا ديالنا. او الماء تاعنا غلا كما قلت لكم، انا توجور نحب نربح الوقت. دونك نحطوا لا بوم دو تير. فوالا قطعنا هذه تي مورسو، نديرها في كوكوطه بالعاني باسكو انا ما نحبش نرحيها بالميكسور، نرحيها لها الماء ديالها باسكو هاد لا ريسيت تاع الكوشه اشي بارمونتي ما تحبش الماء. البطاطا لازم تكون ناشفه باش كي تقسميها من البلاطو ديالك تقسميها كوم ان مورسو، كوم ان مورسو دو غاتو. البطاطا تاعنا طابت. وشنو لاستيوس تاعكم باش تنجح هاد لا ريسيت تاع لاشي بارمونتي؟ لو هاشي بارمونتي لازم الماء ما يكونش فيها. دونك كيما كنتو تشوفوا شفتها كامل ما صفيتها. دونك تحبي تصفيها في كسكاس، تحبي كاريمون تقلبي لا كوكوط ديالك، ترمي الماء هذاك الزايد باش تبداي تحطي فيها لو بور وتحطي فيها الفرomage وتبداي ترحيها ان شاء الله. فوالا كيما كنتو تشوفوا ناخذ ان بو دو بور. فوالا نزيد ندير لها لو فرomage ديالي. فوالا بسم الله ونبدا نرحيها. هنا كل واحد واش يحب يستعمل. كاين اللي يستعمل هذا الحيوه مانيوال ترحي البطاطا تري بيان، وكاين اللي كيما انا جو بريفير لو باتور. كيما قلت لكم الباتور سي بلو رابيد وتمتم كي تكون طابت في لاكوكوط زبده طايبه. دونك تمتم يرحيها لنا مع الفرomage مع الزبده ديالنا. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا رحينا البطاطا ديالنا. دونك نبداو نقص منها شويه، نديرو اون بروميير كوش لو بيغ. حسب الدقيقه على بروميير كوش تاع بوم دو تير. دوكا كي درنا لا بروميير كوش اون فا ايتالي فوقها لا فيوند هاشي اللي وجدناها هكذا كيما تاع البوراك سوا لا ميم شوز كيما تاع البوراك، لا فارس تاع البوراك. فوالا اللي يحب يزيد لها معدنوس يزيد لها. واش تبقى مع لا بيوري ديالنا نزيدو نكملو نحطوها من الفوق. فوالا ونفرشوها دوزيام كوش هكذا. تكون عندنا اون كوش دو بوم دو تير، اون كوش دو فيوند هاشي، اون كوش دو بوم دو تير من الفوق. هذه هي لو هاشي بارمونتي. كيما راكم تشوفوا لا دوزيام كوش انا وجدناها نحطوها من الفوق هكا. عندنا بوم دو بطاطا بطاطا ومن بعد فوقها فيوند هاشي و اون اوتر كوش دو بوم دو تير تاع البطاطا محيه. نعطيكم برك معلومه، هذه سون انفورماسيون نزيدها لكم. كيما قلت شاك فوا كي ندير ان بلا ولا نعطيكم اون انفورماسيون. دونك لو هاشي بارمونتي سماوه بارمونتي باسكو المكتشف تاع البطاطا واسمو بارمونتي. دونك على هذيك سماوه هاشي بارمونتي. سيمون السيد اللي اكتشفها. شات وتشكلوا دي موتيف هكذا من الفوق. فوالا دي ريور كيما ندير انايا. ومن بعد عندكم دي فرomage ولا تحبوا ديروا شو الفرomage تزيدوا ولا ما تزيدوش سي فاكولتاتيف كيف كيف. هي دوك تتحمر شويه من الفوق، دونك تحبوا تزيدوا لها فرomage من الفوق زيدوا لها. اللي ما يحبش ولا ما عندوش ولا الله غالب
تجيها بنينه بالفرماج من الفوق ولا بلاش. دونك سي فاكولتاتيف كيما قلت. انني وجدت دي كوب دو فروماج هادو نخليها حتى تشد روحها بيان ومن بعد نزيدهم لها من الفوق. هنا كيما راكم تشوفوا العشي بارمونتي تاعنا راه واجد. هاي لا بوم دو تير بطاطا فوالا درناها شويه فروماج من الفوق غراتيني. دونك وهنا درنا اون بتيت سالاد معاها سالاد فيرت بيسك رانا في الربيع. دونك شويه زيتون درت فوقها شويه غرويير كل وحده واش تحب كاين شيدار غرويير لو غودا راهو دوكا في الاسواق داير حاله الفرomage. دونك واللي ما تحبش ما ديرش. انا موالفه ما نديرش فروماج وتجيني هايله غير بالفرomاج اللي كنت رحيتو فيها الداخل سي سوفيزون. هي مساله ذوق. دونك معايا بتيت سالاد بور لي زونفون يوم الجمعه فطور خفيف. واستناوني بوغ لا بروشين فيديو ان شاء الله حندير لكم ان غاتو او شوكولا.